पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हज़ारा टाउन यूनिट की जानिब से इंजीनियर हादी अस्करी साहब की क़यादत में कायद अवाम शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो को ख़िराज अक़ीदत पेश करने के लिए उनकी 44वीं बरसी के मौके पर महफ़िल कुरान ख़वानी व फ़ातिहा ख़वानी का इनेकाद किया गया। इलाका माहिदीन की इस प्रोग्राम में من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. صدق الله العلي العظيم. اللهم نور قلوبنا بالقرآن وزين أخلاقنا بالقرآن واشف مرضانا بالقرآن واحفظ مسافريننا بالقرآن وعد ديوننا بالقرآن. اللهم بلغ وأوصل ثواب ما تلوناها ونور ما قرأناها من آيات كتابك الكريم وفرقانك العظيم هدية واصلة ورحمة نازلة بعد القبول منا إلى روضة نبينا وسيدنا محمد وإلى رياض جميع الأنبياء والمرسلين الشهداء والصديقين وجميع عباد الله الصالحين لا سيما أموات الحاضرين والغائبين لا سيما